نحن هنا الآن في بيت قديم في المدينة المنورة عمره أكثر من 80 عام، حول إلى فندق ونزل متاح للحجز والنزول فيه في حي المغيسلة قريب من المسجد النبوي. وستكون هذا الجزء وجهة جميلة جدا وقريبة المسجد النبوي. جدران المنزل من حجارة حرة المدينة المنورة. اهتموا بكافة التفاصيل في هذا المنزل بلمسات عصرية، وحافظوا على الطراز العمراني القديم لبيوت المدينة المنورة. نلاحظ هنا غرفة النوم، لاحظ الجدران من حرة المدينة المنورة، ولاحظ السقف من جذوع الأشجار كما هي ومن جريد النخل. تفاصيل جميلة جدا تعود بنا إلى الماضي. وهذه غرفة المعيشة، المساند وغيرها. كذلك هنا غرف أخرى، هنلاحظ هنا هذا الصندوق الحديد اللي يجمعون فيه الأغراض، وهذا الشباك، لاحظوا شبابيكم كيف كانت، كذلك فيها تخزين، مكان تخزين، كانوا يستغلون كل التفاصيل البيت. وهذا السقف هنا حديث، أحدث من السابق، من ألواح الأبلكاش والخشب المعالج. وهنا تحفة أخرى وهي تباسي وزبادي وكاسات التوتوة. وشوفوا خلفها شنطة المكياج، هذه كانت موضة الحريم أول. نحن في فندق إنارة بوتيك في حي المغيسلة قريب من المسجد النبوي.